دار الشباب الشهيد عبد الله الصحراوي. هذه نطالب السيد رئيس البلدية بتغيير اسمها الى دار الشياب او دار عجزه. من ما على باليش وقتها تدشنت هذه، حتى انا نسيتها بلي عندنا دار شباب في البلديه، نسيت بانه عندنا دار شباب فيها واقيلا ما يسمى بال baby-foot، baby-foot وحده داخل، وفيها تنس طاولة ما يخرجوهاش اصلا وما شفناهاش اصلا وما تحلش اصلا. ومن فضلكم، من فضلكم، ورانا نعانيو من التهميش. هذه ماهيش بلديه اصلا، ما فيها حتى مرفق، ما فيها حتى حاجة تخلي الشباب توجهوا للافات الاجتماعيه. راهي الافات الاجتماعية منتشرة على مستوى هذه البلدية. احنا لهذا نعانيو من هذا المشكل، لهذا احنا ماناش عارفين تابعين ولاية باتنة ولا تابعين ولاية سطيف. خليونا نعرفوا احنا اصلا وين رانا تابعين اداريا باش نستفيدوا من الميزانية تاعنا ونعرفوا احنا وين لمن رانا تابعين. احنا ما كانش اصلا. روحوا لينا شوفونا الا رانا عايشين ولا رانا ميتين، ونقولوها لكم سمحونا الا رانا عايشين، لو سمحونا الا رانا عايشين. يا الملعب البلدي الجواري، الملعب البلدي الجواري 5 مرات، وهو شاب هو بارك الله فيه، هو اللي ينظم دائما في الدورات الرياضيه. كل مرة يقول له رئيس البلدية راح الخطرة هذه نبداو فيه، الخطرة هذه نبداو فيه. يا رانا في القرن 21، يا ماناش في القرن 17. يا الناس دارت الثورة الصناعية وكملتها، وحنا مازال نستناو في الملعب هذا اذا كان راح يتخدم ولا ما راحش يتخدم. فهمنا، فهمنا اذا كان راح يتخدم ولا ما راحش يتخدم. خسروا شحال من ميزانية. وروح للروضه زيد شوفها، الروضة كي جا سيد الوالي بداو يسقموا فيها، كي راح سيد الوالي ضربوا عليها النح. فهموها وما تخافوش من سيد الوالي، خافوا من ربي سبحانه، تقيوا الله فينا احنا كشباب. راكم دمرتونا، يا ولينا نهاجروا من هذه البلدية. غياب التهيئه وغياب كل ما يمت بصله لهذه البلدية. ما كان لا gaz de ville استفدنا منه، يكثر خير tuyau فات علينا دينا احنا، يكثر خير tuyau فات علينا دينا احنا. لو كان ما فاتش tuyau والله ما نديو نقطه، رجع للسطر. والله غير يكثر خير tuyau فات منا. وكاينه مراكز تابعه للبلديه، قسمات لحد الان ما استفادش، رغم انه هذه البلدية عاشت معارك وعندها تاريخ ثوري. ارحموا التاريخ الثوري لهذه البلدية، ارحموا التاريخ الثوري. واحد ما يهضر علينا، واحد ما يعرفنا اصلا، وحنا كشغل منبوذين. نسبه سكان هذه البلدية تزيد غير في العيد، نتلاقاو غير في العيد، نتلاقاو بعضنا غير في العيد. نقولها لك صراحه، نتلاقاو وكل مهاجرين، لانه واش ما كاين والو. بلديه فيها شحال من عماره؟ 4 عمارات. العام اللي فات ريكلاماو، هضروا على الكهرباء، سقساهم رئيس البلديه، رئيس البلدية ما يعرفش المخطط اصلا. كيطلعوا المخطط لقاو بلي مخطط تاع التسعينات. كي سقساوهم واش من حي هذا، سقسا سيد الوالي واش من حي، قال له واش من حي انتوما؟ اخر حي الزهور، هو ماهوش مسمي اصلا. ها ما ننتخبش وما عنديش بطاقة ناخب، ما عنديش اصلا بطاقه، ما عنديش بطاقة ناخب. على من ننتخب؟ على السي الهواري ولا على السي زكار؟ على من ننتخب؟ ما كان حتى واحد تنتخب عليه يجيب لك. اللي يجي يهضر ويروح، اللي يجي يهضر ويروح. رئيس البلدية جا كرم، قال لك درك نديروا رئيس. على بالك نعطيها لك كمعلومه، رئيس البلدية ساكن على مستوى ولاية العاصمة، يجي غير بالاربعاء، يجي غير بالاثنين والثلاثاء، الاربعاء والخميس في العاصمة في الصابلات يدور، وحنا هنا رانا مسكرين البلدية. والله اكبر، والله يرحم، تحية الجزائر والله يرحم الشهداء.